so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down. اهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم غنشارك معكم اللحم مفور مع الخضره. غادي نحتاجو اول حاجه اللحم، الكميه على حساب الافراد. عندي هنايا القرعه الخضراء مقطعه على هذا الشكل، عندي جلبانه، بطاطا، اللوبيا الخضراء، وهنايا عندي خيزو. وغنحتاجو ليهم 4 فصوص ديال الثومه، الربيع، والتوابل. التوابل غنقولهم لكم فاش غادي نبدا نخلط. غادي ناخدو فاش غادي نخلطو اللحم ديالنا. من الاحسن نخلطو التوابل هما الاولين. عندي هنايا الملح، عندي معلقه صغيره ديال الملح على حساب الذوق ديال كل واحد. عندي هنا معلقه كبيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال البزار، ومعلقه صغيره عامره ديال القزبر يابس، ونص معلقه ديال الزعتر. الزعتر كينسم، كيجي الذوق ديالو مزيان. هو القزبر بجوجهم منسمات كيجيو زينين. غادي نحك عليهم 4 فصوص ديال الثومه. الثومه اللي ما بغاش يكثرها ماشي ضروريه، ولكن حتى هي كتجي مزيانه. 4 الفصوص بالنسبه للكميه اللي عندي انا هي هذيك، وانتم عاود على حساب شحال الكميه اللي غديروا ديال اللحم وديال الخضره. غادي ندير الربيع، كاس ديال معلقه كبيره. انا عندي هنا الربيع جامد لانه كان في الفريتو. غندير معلقه كبيره، وغادي ندير هنايا عندي تقريبا واحد 4 كاس ديال الزيت، زيت نباتيه. الا بغيتو تعوضوها بزيت الزيتون ممكن. غادي نخلطوها. غادي نزيدو عليها شويه ديال الماء. انا عندي هنا الماء سخون، درت نص كاس. غادي نزيد شويه نخلط. عارفين انا ما كثرتش الزيت بزاف، حيت مازال غادي نزيد الزبده. انا الزبده كتجي غزاله، كتبنن بواحد الطريقه خياليه. غادي نزيدها دابا. وهذا الماء السخون اللي خلطت به غيساعد ان هاد دغيا غادي تذوب، وهاد المقادير كامله تدخل في بعضياتها. من بعد ما خلطنا كلشي والزبده دابت، انا زدت واحد شويه ديال الزعفران. اللي ما عندوش ماشي مشكل، ولكن الزعفران كيجي واعر في اللحم، دونك من الاحسن ديروه. انا تقطعت لي الكاميرا فاش درته. غادي ندوز اللحم كامل في هاد الشرموله. واللحم من الاحسن تدخلوا فيه الموس كيف ما كتشوفوا هنايا. انا راه ديجا دايراها، كتدخلوا فيه الموس باش تدخل فيه القامه ديالو.
انا غنجيب الكسكاس، حطيت التحت ديالو طبسيل، وغادي نبدا اللي دوزتها في الشرموله نحطها فيه ونخليه كيرتاح لمده ديال 10 دقائق على الاقل. الا ما كنتوش زربانين ولا من الاحسن ديروا له الشرموله ديالو في الليل الا كنتو غطيبوه في الصباح باش تدخل فيه مزيان. دابا من بعد ما حطينا اللحم كله غادي نخليوه على جنب بين ما يشرب هذيك القامه اللي درنا فيه. ودابا غادي ندوزو للخضره اللي عندنا. غادي ناخذ الخيزو غندوزو حتى هو في الشرموله، وغادي ناخذوه غادي نحطوه نقرب لكم باش تشوفوا. وغادي ناخذوا القرعه. انا غادي ندير كلشي في مره واحده، غندير الخضره واللحم كلشي في نفس الوقت باش يطيبوا قد قد. يعني هذا اللحم اللي عندي ما كياخذش الوقت بزاف في الطياب، يعني غادي يطيبوا كلهم في نفس الوقت. دابا غندير البطاطا، دابا غادي نزيدو اللوبيا،
من بعد ما كنوجدوا الخضره كامله، انا عندي هنايا ديجا هذا تحت ديال الكسكاس معمره بالماء سخون ودايره ديجا فوق البوطه، يعني هو راه ديجا سخون. غنحط عليه هذا الكسكاس وغادي نديرو فوق البوطه ونخليه حتى يفور على خاطر. قبل ما نديرو الفور انا غادي نوريكم هذاك الطبسي اللي كنا دايرين من التحت، ديك القامه كامله كتنزل هنا. غادي نعاودو نديرو واحد شويه من الفوق هنا. الا بغيتوها دغيا طيب غادي تقدروا ديروا ليها، غادي تضربوا لها غير ميكه عاديه، غادي ديروه عليها من الفوق هكا. غتسدوا الجناب كاملين عاد باش ديروه يطيب هكا. غادي يطيب لكم دغيا. اللي ما عندوش يدير غير ميكه بيضاء تكون نقيه وعاديه، حتى هي غدير نفس الخدمه. ندوز غير الجناب باش نوريكم. هكا وغادي نسدو عليه ونخليوه حتى يطيب على خاطرو. انا عندي هنا جلبانه ما درتهاش حيت غادي نسلقها، ما غاديش نفورها. غنديرها في كسرونه، غندير معاها الملح وشويه الزيت وغادي نخليها تسلق على خاطرها. وباش نرافقوا الخضر اللي عندنا غادي نصايب واحد لاصوص ديال المطيشه. عندي انا هنايا 3 ديال المطيشات، غادي نقطعهم غنديرهم في الماء وغادي نخليهم حتى يطيبوا مزيان على خاطرهم، وعاد نطحنوهم ونديروا معاهم القامه ديالهم وندوزوهم واحد شويه في المقله باش ينشفوا. باش نديروها كنديروها بالجلود ديالها، حيت الجلود ديالها كيخليو ليها اللون الاحمر ديالها، في نفس الوقت كيعطيوها لون زوين وكتبقى مزيانه. احسن ما نحكوها ونيشان نديرو ليها المقادير، من الاحسن حتى نطيبوها هكا بالجلود ديالها ولا القشور ديالها وعاد ندير لهم المقادير ديالها. غادي طيب وغادي نرجع معكم. من بعد ما كطيب المطيشه انا غنزيد عليها الماء ديالها نيت اللي طابت فيه وغادي نطحنها. ملي طحنت المطيشه دابا غادي نديرها في الكاسرونه وغادي نزيدو عليها معلقه صغيره ديال الكمون، نص معلقه ديال البزار، معلقه ديال التحميره، وهذا عندي القزبر يابس، وهنا ضامه ديال البنه ديال الغنمي. غادي ندير هادشي كامل ونزيد عليه الضامه وغادي نحك عليه واحد الفص ديال الثومه، غير واحد. صافي دابا غادي نحطوها فوق البوطه ونخليوها حتى تغلى مزيان ونرجع معكم. دابا غادي نوجدوا الروز. غادي ناخذوا كسرونه غادي نديرو فيها. انا عندي هنا غير نص معلقه ديال البزار وعندي معلقه كبيره ديال الزبده، ضامه ديال البنه، وهنا ديال الصفاره غندير منها غير شويه ماشي بزاف. ما غاديش ندير الملح حيت هاد الضامه مالحه، غادي نزيد معاها غير واحد شويه ديال الزيت هاد القياس. وغادي نديرو شويه ديال التومات، هي راه اللون ديالها مجهد ونديرو منها غير شويه. غادي نديرها دابا فوق البوطه حتى تذوب الزبده وتسخن لينا المقله شويه وعاد غنديرو فيها الروز. ملي سخنات لنا الزبده والزيت غنزيدو ليهم دابا الروز. انا غادي ندير ما غاديش هاد الكميه كامله اللي عندي، غندير غير النص ديالها. هذا الروز انا ديجا سالقه تقريبا، ما مسلوقش مزيان غير نص سلقه حيت مازال غادي نصوتيوه هنايا وباش يبقى شاد فراسو وما يتعجنش. غادي نخلطوه مزيان وغادي نرجعوه للبوطه غنصوتيو فيها واحد شويه بين ما يتحمر ويشد اللون ديالو ونسيو عليه. ما تزيدو فيه لا ماء لا والو، غير الزيت والزبده يتحمر فيهم بارد.
ملي صوتينا الروز غادي نزيد فيه جلبانه. انا عندي جلبانه سلقتها من قبل، درت فيها الماء الملح وشويه ديال الزيت حتى تسلقات وصفيتها مزيان من الماء. وغادي نزيد هنايا القياس ديال 2 معالق كبار، غادي نخلطهم مزيان وغادي نرجعوهم للبوطه باش هاد الجلبانه حتى هي يدخل فيها الزبده ويدخل فيها الريحه اللي درنا في الروز. ملي كيطيب الروز ولا ملي كيتصوطا هذا هو الشكل ديالو. دابا غادي نديرو التبصيل وغادي نصوصي هاد الخضره اللي درتها طيب مع اللحم. انا يعني كلشي طاب اللحم طابت الخضره، ولكن هاد الخضره غادي نصوصيها بالزبده، شويه الزبده شويه الزيت البزاف والمليحه، وغادي نصوصي كل حاجه بوحدها ومن بعد نطلعها. دابا غادي نصوصي الزبده هي الطاقه هي الزبده غادي نديروها وغادي نزيدو عليها الزبده. غندير معلقه كبيره وغادي ندير غير راس المعلقه ديال البزار وغنديرو شويه الملح. غادي نديروها في البوطه حتى تصوصا مزيان ونديرو الخضره الاخرى. دابا فاش تصوصات غادي نديرها التبصيل وغادي نبدل. دابا الكاكا غادي ندير لها السلوفان باش تبقى تفرمط على ما نصوصي الخضره الاخرى. ندور الجناب باش ما تبردش ونحطها حدا الروز حتى هو درت السلوفان باش ما يبردش. دابا غادي ندير خيط الزوج نفس الحاجه اللي درنا في الاول، غنديرو له الزبده غنديرو له راس معلقه ديال البزار وقبيصه ديال الملحه. اللي ما بغاش يدير الملح يقدر يدير الضامه حتى هي كتجي بنينه وكتبنى. انا غادي نديرو دابا فوق البوطه. دابا غنحط فوق البوطه حتى يتصوصا ونرجع معكم باش نديرو اللوبيا. دابا كيزيد الصوصه كيف ما قلت لكم غادي نديرو ليه السلوفان باش يبقى سخون. دابا غادي ندير اللوبيا نفس الحاجه، غنديرو ليه شويه البزار الزبده قبيصه ديال الملح ونرجعوه للبوطه.
المقارونيه. هنا درت الزبده البزار وغادي ندير شويه الملح. هاد المقارونيه انا ديجا طلقتها حيت راه باينه، غديروها مع الملح وشويه الزيت، ديروا معاها الماء كترونه تخليوها تطلق، ولكن ما تطلقش بزاف باش ما تعجنش. انا غادي نديرها فوق من البوطه. ونرجع معكم من بعد ما ساليت الخضره كامله ديالي ودرت لها سلوفان وخليتها. دابا غناخذ لاطه غندهنها بشويه ديال الزيت وغادي نبدا نحط فيها اللحم وغندخلها للفران باش ينشف ليا اللحم. دابا غادي ندهنوا اللحم بشويه ديال الزبده. اللاطه دهناها بالزيت واللحم غندهنوه بالزبده باش يجي محمر مزيان من الفوق. غادي ندهنوه من الفوق ومن التحت عاد ندخلوه للفران. دابا غادي ندخلوه للفران وغنخليوه تقريبا ربع ساعه بين ما ينشف لينا هذا الماء اللي فيه ويبان لنا اللون ديالو بدا كيتحمر شويه ونخرجوه. ملي كيوجد الطبق ديالنا هذا هو الشكل النهائي ديالو. كل واحد يزينو بالطريقه اللي بغا هو. انا درت اللحم الوسط ودرت الخضره من الجناب، وهنا درت الكوردون درت فيه الطوماط سوريز ودرت فيه الزيتون الكحل وزينت بالبيض. نتوما كل واحد على حسب الرغبه ديالو هو. وهذا هو في الاخر ديال الفيديو، والى الفيديو القادم ان شاء الله. خليو فراسكم، باي باي.